رسالة من طلبة جامعات البصرة الأبطال إلى كل طلاب العراق الأحرار بالخصوص، وإلى كل ثوار العراق الأحرار بالعموم. شو تقولون طلابنا؟ طلاب وعشنا الإضراب ما فينا اللي يرجف، الله طاح الدم فوق القاع كنا ونهتف، الله طلاب وعشنا الإضراب ما فينا اللي يرجف، الله طاح الدم فوق القاع كنا ونهتف، الله لا تداوم وتخذلني هاي الأحزاب تذلني، لا تداوم وتخذلني هاي الأحزاب تذلني، باكر يكتبها التاريخ خلي لك موقف، الله باكر يكتبها التاريخ خلي لك موقف.